شكرا جزيلا لهذه الدعوه الكريمه. اهلا وسهلا بكم جميعا. اولا اريد ان اعرف عن الفنان الموسيقي التركي مظفر أوزدمير قليلا، وبعد ذلك سيقوم بعزفه كما سيغني اغنيه شعبيه لاهم الشعراء المغنيين الشعبيين الاتراك اسمه عاشق بيسان. مظفر أوزدمير ولد في مدينه ملاطيا التركيه بشرق تركيا، لحن وعزف عددا من الاعمال الموسيقيه لافلام ووثائقيات، صدرت له البومات تتضمن انتاجه الموسيقي، شارك في العديد من الحفلات الموسيقية والمهرجانات الموسيقية والشعرية في أنحاء تركيا والعالم، وهو معروف بابتكاره 6 آلات موسيقية على رأسها الآلة الموسيقية التي سماها تا، والتي تجمع بين الأصوات الموسيقية لكل من الآلات العزف التركية التالية: جورا، تشور، تامبورا، وساز ديوان، ساز الديوان. عمل مع فنانين أتراك مهمين منهم سيزان أكسو وأور يوجر، يالتشن مانتاش، كما قام كل من الفنانين أديب أكبايرا وأسرد جلتكين وأنور أكل بتلحين بعض قصائده. صدر له عدة دواوين شعرية أيضا في تركيا منذ 80s. والآن معكم الفنان القدير الأستاذ مظفر أوزدمير. من بينها. Üç ulusun rengini, dokusunu, kültürünü yansıtan bir enstrüman küçük ama. Hada tenakisu elvan ve asvat, 3 şuur. Bir zilimiz var, tepsilimiz. Andana caras mahfuz. Bir kastanyetimiz var üzerinde. Aleyh kastanye. Bir marakas var. Ve bir marakas. Üçünü Anadolu'nun sazıyla, dördünü aynı anda çalacağım, minik dördünü sunacağım. Cemaatuhu ma saz, alet saz, alet hamra, az alet saz, alleti ta'kisu thakafetil Anadolu. Sa'akumu bi al cem'i beynaha. اسم الأغنية
التربة السوداء للعاشق ويسل. أريد أن أقرأ ترجمة الأغنية أولا وبعد ذلك لكي تفهموا أكثر، تتعاملوا مع الأغنية أكثر ربما. التربة السوداء. رب ناس عانقتهم ظننتهم أصدقاء، لكن التربة السوداء ظلت الحبيبة الوفية لي. تجولت عبثا وتعبت سدى، فالتربة السوداء هي الحبيبة الوفية لي. كم من الجميلات تعلقت بهن، لم أتلقى أي وفاء ولا أي فائدة، كل ما طلبته حصلت عليه من التراب، فالتربة السوداء هي الحبيبة الوفية لي. إذا تبحث عن الحقيقة فهي واضحة، الله قريب من النفس والنفس قريبة من الله، وخزينة الحق السرية مخفية في التراب، فالتربة السوداء هي الحبيبة الوفية لي. والتراب هو الذي يخفي عيوبي كلها، يضع المرهم والملح على جرحي، ينتظرني دائما بأذرع مفتوحة، فالتربة السوداء هي الحبيبة الوفية لي. من منحت له معرفة هذا السر يترك أثرا خالدا في هذه الدنيا، عند ذاك سوف يعانقني أنا العاشق فيصل، فالتربة السوداء هي الحبيبة الوفية لي. Tekrar şükranlarımı sunuyorum.
kalbinize saygılar sunuyorum. Hoşçakalın. Şükran cezir. İnşallah yine buluşuruz. Selametun kulubikum. İnşallah merhaba.